سي رشيد. بسم الله الرحمن الرحيم. مواجهة تقليدية بين زوز من أقوى الفرق في إفريقيا، demi-finale Champions League. المرحلة تاع البطولة طويناها بالباهي بالخايب نتاعها. إن شاء الله غدوة نكونوا حاضرين 100%. إن شاء الله نفرحوا جمهور الترجي اللي استنى منا برشا. Merci. Prochaine question. Bien sûr، تعرف اللي Champions League هو l'objectif principal l'Espérance. عارفين قيمة الماتش هذايا، نحكي كجوارات. Donc حكينا مع بعضنا بالكدا، عرفنا اللي عملنا فما des matchs ما مشاتش معنا résultat، malgré ça كنا في terrain، كنا نكوروا ونخلقوا les occasions، كل شيء. بقدرة ربي الماتش هذايا، ماتش الاهلي، ال malchance اللي تعدينا بيه entre parenthèses، ان شاء الله بقدرة ربي تمشي معنا بلغة الكرة، وان شاء الله نترجموه في ال terrain ان شاء الله. قال لك اجتمعتوش مع بعضكم، قول له ايه مرة اجتمعت. Bien sûr، هذا cuisine interne بيناتنا، اما احنا كجوارات معناتها presque في النهار نقعدوا برشا مرات مع بعضنا. معناتها عندنا envie كبيرة للماتش هذايا باش نفرحوا الجمهور نتاعنا اللي مش باش يكون حاضر معنا. ان شاء الله بقدره ربي نكونوا قد الحدث ان شاء الله. احنا كملاعبيه حاسين بالجمهور وبال déception نتاع les résultats اللي صاروا ال période الاخرى. Donc حكينا مع بعضنا برشا، كما كنت نقول، مش مسموح لنا ان باش نكملوا معناتها في les faux pas هذوما، et surtout هذا الماتش نتاع الموسم، que ce soit بين l'aller وال retour. Donc الماتش هذا هو الماتش بنحطوا فيه الكل في الكل كجوارات. ان شاء الله بقدرة ربي نفرحوا الجمهور اللي ما تفرحوا كانت Champions League. Donc نلعبوا في l'Espérance، donc اي ماتش باش نلعبوا باش نربحوا.